يعني انواع واحد اخرين تاع المسفوف. درت لكم déjà واحد، دخلتوا القناة تلقاوه المسفوف، درتو باللوبيا ودرتو بالخضره ثاني. هذا النوع الثاني تاع الخضرة، بالخضره، طعام بالخضره. ان شاء الله ينال اعجابكم. اللي يحبوا اللفت ويتاكل بالبن، يتاكل بالبصل، تاكلوه باش ما حبيتو. دوكا نديرو في الطبسي تاع التقديم باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو. نتمنى البنات يعجبكم وجربوه، جربوا كمية صغيرة وتعرفوا عليه وتعرفوا على البنه ديالو او الشكل النهائي ديالو. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ونتمنى تجربوا هذه الوصفة، المسفوف القبائلي الجزائري الاصيل.